تشوف مالك؟ وهاد الدريات ما كيحترمونيش، واش خيب ولا ما عرفتش راسي مالي. من الصباح كيسكيبيو كيسكيبيو كدير تنعس. اش من حياء في الاحترام بيني وبينك دابا. ما عندناش خاصني نقولوا هذا خايب من الفوق، شو لتحت كيدير؟ حكموها من التحت. شو ها كي دايرة انت بعدا حسناء؟ كي دايرة انت، اش اخبارك؟ الحمد لله. نتينا؟ اللهم لك الحمد. منين مدينة ان شاء الله نتينا؟ برشلونة. برشلونة، انا بلاصة برشلونة. تراسة. تراسة، اذا ضواحي برشلونة بحال فايكانو خطافي في مدريد. أنت... لا انا عندي appartement في برشلونة. شنو بلاصة؟ في كاستياخو. كاستياخو جات في تطوان، جات عندنا. مشكلة صافي. دابا la tour Eiffel، دابا la tour Eiffel ما كاينش في باري وما كاينش في المعارف. راه كاستياخو ديال اسبانيا، راه ديال برشلونة مدينة. راه اسمح لي اسمح لنا ما تكعاش. لا حيت بغيت انا عصب، شنو بغيت نوريكم؟ صافي انا في كاستياخو ديال برشلونة، حتى التيران ديال كامب نو. كاينه تطوان برشلونة هادي اخرى ما سمعتش بها. انا كنعترف، سمحوا لي الاصدقاء، انا كنعترف هادي ما سمعتش بها. لا لا كابو نيغرو في واحد الشارع سميتو كابو نيغرو في برشلونة، شريت appartement تما. لا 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 والله العظيم نتوما ما بعدش بزاف اصلا، نتوما ما بعدش على برشلونة بزاف، ماشي 20 كيلومتر. مع الدورة. ايوا مرحبا بكم في الماتش ديال البارسا الماتش الجاي. صافي صردنا entradas. والله العظيم لا كاينين، انا نصردهم لكم والله العظيم. عندي 5 الماتش الجاي غنمشي نتفرج تما الافتتاح ديال الكامب نو. يلاه تهلاو لي فراسكم، تلاقاو في ال restaurant ديال FC برشلونة. حنا تما فين نعطيهم البيع. no زمان حلف صرت لا والله تقدر. no كي دايرة بخير؟ لا لا والله ما بصح حلفت انت يا الله تعالى بالله. اجي تطلق stream؟ لا لا ما بقيتش كنطلق stream. ولا كذاب انا كيطلع لي شي فيديو. لا لا والله الا وليت موسو سكارة والله ما بقيتش. اللهم لك الحمد. هي كي دايرة وراني طالق stream على الاشارة باش نقول لك واحد الحاجة زعما باش ما تقوليش راني طالق stream باش ماشي مشكل. راه ماشي مشكل. وعلاش ما كتقول لي واش طالق ما طالقش؟ عادي. انت سولتك شحال ديال الناس طالعين عندك؟ يمكن دابا شي 1000. مزيان. ايوا اش اخبارك انت؟ ديما كنتفرجوا فيك كنبقاو نضحكوا. الله يحفظكم ونهار كبير هذا. انا راه قريب نمشي لنابولي. نابولي مرحبا بك عندنا حنا بعدا في برشلونة. برشلونة غنجي نتفرج الماتش الجاي، ولكن الاستقرار غنستقر في نابولي. ايوا مزيان، حتى حنا غنجيو عندك الجديدة. مرحبا بكم. وغنستقر في الدار اللي كان ساكن فيها مارادونا، راه بزاف باش شديتها كريت. لا والله ما كنضحك اختي، اقسم بالله ما كنضحك. الدار اللي كان ساكن بها مارادونا راه بزاف، عرفتي بشحال الكيك باش فراوه ليا، حيت مشيني الشهرين بقيت درت والو، قلت لهم مابقيتش باغي نخدم، قلت لهم باغي نمشي نسكن. هذاك الشيء مع كيك. المهم انا غنعرف نمشي stream ديالي تما وصافي. ايوا قول عندك فلوس؟ لا عند كيك وما نخلصوا عليا، ما عندي والو. انا غادي مع الوتي. انتم دايريني ضحكه دابا، كضحكوا عليا، كضحكوا علينا، ولينا ضحكه هنا. ندير المغرب نشوف الشعب العظيم. شي خوخك تاكلي فيها كتبردي بها بزازلك. وانت الياس. السلام عليكم الجمعية السلويه. اهلا بس عليك. كي دايرة بخير؟ كيفاش كتعاود؟ اللهم لك الحمد. ونسيا كلشي مزيان. حنا مع الوقت. صيفتي شوية ولا والو؟ اما تصيفنا ما والو، عرفتي الصيف غير تداز. لا عادي عادي ياك نيشان. المهم البنادم يحاول غير يبقى محافظ على الصحة ديالو وعلى ال moral ديالو باش يعاود يتبحر الصيف الجاي. نقول لك قول تحية. نعم نقول تحية للريف الحسيمه. تحياتي للناس ديال الريف، الرجال الغزلان. الله يحفظك. الله ينورك اختي. كون كان دابا ما بغاش تهضري معايا انا ياك؟ طلعت ندوي معاك بلاتي. والله مرحبا، انا راه ما كنعرفش الدريات كيسكيبيوني، كنقول ماني خايب. بلاتي ما تحيدش، بلاتي نقول لك هذا الياس. لاباس بخير؟ والله الا لاباس نسيا. والله الا الحمد لله. يا سلام، احنا من اكادير. تحياتي الناس ديال اكادير، وراه كنت غنمشي لتاغازوت. مرحبا بك وحق الله، اجي مرحبا بك ودي الياس، الله رسولك. ان شاء الله غنجي الصيف الجاي، غنجي تاغازوت. هاد المرة غير خفت تخلى دار عشتي تم الساعة والله ما تما ولا في طونور. المهم الصيف الجاي غنجي، دابا نبقى ما يطرا اكثر من داكشي اللي طرا. الصيف الجاي غنجي نطيب طاجي تما، نبقى نعوم مع راسي، انا ما باغي والو، نعوم ونتبحر ونرجع في حالاتي. ما تخاف والو، مرحبا بك. ترحب بك الجنة ومرحبا بكم حتى نتوما. ايوا واش كنعاود هاد الياس؟ وحنا المشاكل، مشكل ورا مشكل، مشكل ورا مشكل، مشكل ورا مشكل، وتقولي هاد المشاكل اللي بغاو يتهدوا، المشاكل داير اش غدير؟ وتصوري لدرجة المشاكل وليت كنلقاهم قدام باب الدار وغتضرب غتقتل. دابا انا مناش خايف؟ خايف من نضرب، راه عندي واحد الجعبه ديال الحديد راه فيا، دابا ما نمشي نضرب اربعة نطنطن امهم كاملين بها هي نيت. ولكن راه المشاكل ولات كتجي حتى لعندي وانا ما بقيتش كنخرج دابا كاع، وليت خدامه كلوفو والله صافي كنبغي شي حاجة لا والو، ماكل الدار والله ما بقيتش كنخرج نهائيا. stop وتادو راه واخا تبدل معاهم بلاد غيجيو لك وتولي طايح معاهم في مشكل. والله ما الدار ولا لا يخطينا مخزن، اللي جا عندي راه نكتف مو ونخلي ضاربو وندخلو عندي للدار، يجي المخزن عاد نقول لهم ديوه، راه كيسحبوني واقيلا هادو راه باقي ما عارفينيش قداش، راه اللي وقفوا داخو. نعم اش بغاو منك دابا انت مالك علاش تابعين؟ ما بغاو والو، دسروا دسارة ديال العيال سيس، عرقوها خبز وعرقوها طون وعرقوها عاد هذاك اللي في المعارف ما شنو سميتو زمزم وما شنو سميتو، عرقوها ببوش وعرقوها لحم شبعو، عرقوها بطاطا، جاو بغاو يبداو يتبومباو عليا. انا ما درت حتى واحد شي حاجة، واللي درت ليه راه غنفرقع لمو عينو. انا راه كنحترم كلشي وكلشي ما كيحترمنيش وماشي مشكل. ايوا ما عندك ما دير، غنتزوج غنولد ولد باش نبقى فيهم. هادوك راه ما بعقلهمش باش تعرف. والله العظيم حتى انا بعض المرات كنقول والله العظيم لا انا اللي بعقلي كله مهبل. غير المغاربة اللي دايرين هكا الله يحفظهم. لا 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 ماشي كلشي ثاني، ولكن راه كاينين شوية فيهم ما فهمتش. لا 1%، والله 1% هو اللي خايب، اما 99 زوينين. داك 1% باش تشوف ظهرك. ظهرك عوج والله. ايوا اش غديري؟ اش غديري؟ هي واقفة على هادشي حتى حنا ضاربين السرفات ديال الرين. حنا الحمد لله ما تادينا ما والو، بحال مول الكاسكيطه الحمد لله، سيرفيطات قيشرات. الخايبة هي تادى ولا تمشي للحبس ولا تمشي للمستشفى. ايوا اش مطيبين اليوم العشاء؟ واش هو ياك الياس المالك ساعة ويا كدوي معايا. يلاه قالت لي هذا هو الياس، دوي واش هذا هو الياس. ساعة ويا داويه ساعة.